الحمد لله الذي أمر بالجهاد لتطهير الأرض من الكفر والفساد ووعد المجاهدين بعظيم الأجر والثواب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله جاهد في الله بالقلب واللسان والدعوة والبيان والسيف والسنان صلوات الله وسلامه عليه. أساتذة الأجلاء وزملاء الأعزاء، فمنذ أن صدع الرسول صلى الله عليه وسلم بالحق اشرأبت إليه أعناق الكفر والضلال، تسخر بالمؤمنين وتؤذيهم ظلما وعدوانا، وتسعى جاهلة إلى إطفاء نور الإسلام بكل ألوان العنف والقسوة والتعديد، ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. ففرض الله عليهم الجهاد في سبيله دفاعا عن الحق ولتخليص البشرية من الظلم والفساد والبغي والازدهاد الذي يمارسه أعداء الله. فأصبح الجهاد في سبيل الله شعار هذا الدين وعز هذه الأمة وعزها المتين، فما تعبت أمة الجهاد إلا ذلت وهانت. جهادا كان الجهاد في شرعة الإسلام فريضة لازمة لا بد منه لنيل العزة، وكان ذروة أعمال الإسلام. وقد جاء في الحديث الشريف: من مات ولم يغزو ولم يحدث نفسه بغصب مات ميتة جاهلية. والغرض من الجهاد إعلاء كلمة الله ونشر المبادئ الإنسانية الكريمة التي جاءت بها الشرائع السماوية ودفع كيد المعتدين. ولهذا أمر الله جل ثناؤه بالجهاد وحث عليه، فقال تعالى: الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ومع أن الجهاد فريضة مقدسة من أجل إعزاز الدين ورفع مناره، ومع ذلك فقد جاءت السنة النبوية المطهرة تنهى عن تمني لقاء العدو وتأمر بالصبر عند احتدام المعركة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس لا تتمنوا لقاء العدو واسألوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. فالأصل في المسلم أن يطلب السلامة والمعافاة وألا يتعرض للبلاء والفتنة، ولكنه حينما لا يكون مناص من القتال والحرب فلا بد له من الصبر وعدم انفراد من ساحة الشر ومن ميدان الدفاع والقتال، كما شرع في الآية الكريمة، وهي قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا للقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلا بد من الصبر عند تعامل السيوف والتحام الصدور، ولا بد من توطين النفس على تحمل المكاره، فإن الجنة لا تنال إلا بالصبر عند الشدائد وبتحمل الأذى في سبيل الله. والله تعالى قد وضح هذا المعنى بقوله:
حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. وقد دعا الرسول الكريم بأن ينصره الله على أعداء الدين فقال: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. فلا بد إذا من الاستعداد ثم اللجوء إلى الله وطلب النصرة منه، ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. أخيرا نسأل الله تعالى أن يعلي كلمته وأن ينصر دينه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.